طلاب الثالث متوسط وطلاب السادس الاعدادي وطلاب اي مرحلة وزارية، وزير التربية، وزارة التربية نزلت خبر الان تقول راح نراجع موضوع تقليص المناهج. بس قبل لا نشرح هذا الفيديو، خلي لايك للفيديو واشتركوا بالقناة حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية. واليوم عندنا الخبر يقول: وزارة التربية تراجع موضوع تقليص المناهج وستصدر قرار قريب جدا جدا. طبعا وزارة التربية راح تنزل قرار بخصوص التقليص، لان اغلب الطلاب قالوا التقليص ما يفيد والتقليص قليل ونريد تقليص اكثر. فوزارة التربية حاليا جاي تراجع هذا الموضوع، ممكن قريبا يصدر قرار تقليص، وممكن تصير تقليص بال يعني الصفوف الأخيرة. عندكم الصفوف الوزارية، وراح يصير بالمواضيع اللي بالأخير بالكتب، خصوصا المواضيع اللي انتم ما درستوها بسبب أزمة الحرب، بسبب تعرفون العطل اللي صارت. فممكن ينزل، وإن شاء الله دعمونا انتم واحنا راح ننشر مناشداتكم. دعمونا بلايك واشتركوا بالقناة حتى توصلكم اخر اخبار وزارة التربية، وراح نخلي لكم الرابط مال قناتنا مال تليجرام باول تعليق بوصف الفيديو. ادخلوا اشتركوا بيها على مود توصلكم اخر اخبار وزارة التربية العراقية اول باول، وتحياتي.